السيد المدير العام تاع وكالة عدل راه حاضر et on va suivre الامر هذا قبل نهاية السنة. Tous les projets de l'AADL doivent être démarrés. شفنا في التقييم تاع الوكالة على مستوى الوزارة انه فيه عده مشاريع مبرمجه للتسليم ان شاء الله في وكالة عدل، مبرمجه للتسليم في شهر مارس. يعني نظن انه يعني le segment de l'AADL نجح في الولايه، واخر الطلبات اللي هي كانت يعني كانوا فيها المكتتبين كان عندهم مشاكل، اللي هي 360 طلب، اخذت بعين الاعتبار وراح ننطلق في المشاريع تاعها قبل نهاية السنه. يعني les derniers demandeurs de logement AADL، les projets تاعهم راح ينطلق فيهم قبل نهاية السنه.